exemple. L'année dernière, c'était 2018. داروا un gros budget باش يديروا une caravane في toute l'Algérie. وسمعت بلا كارافان هذه وصلوا الورقله كسروهم الحوال تاعهم رجعوا دونك يافي با شكون اللي دارها؟ نولي لها ورقله جلفات وصا صارت كارثه دونك لا تورني لا جابوني نقول لك انا je devais faire 2 galas à Ouqas payant avec une association pour acheter du matériel médical. في الإليفونتياسيس هذيك حاجه وطن انا دونك دخلوهم في لا تورني هذه سي بدوي برومي مينيستر اكتويلمون كي ا دوني انستركسيون او مينيستير لا كولتور لوندا تكلفت باش دير دابور سي لوندا علاش ماشي الوانسي كي موالف يدير دونك الدراهم هذوك داروا دي بواد دو كوميونيكاسيون ان بو بارتو دراهم راحوا ما كان والو باغ اكزومبل نقول لك حاجه اسكو هذه كاع الفنانين في الجزائر يفو كي ساش اون شوز كيما سيتي 16 رضا سيتي 16 قدام لوندا 1 مليار 500 15 مليون دو دينار ça ne peut pas être justifié محال هذه مليار ونص سوا ديزون داهم سيتي 16 من لوندا علاش عطاوهم خلصوا هذه نقول لك علاش انا نقول لك علاش عندي دي بروف دا 1 مليار 5 من لوندا مي سي في بور سا دا 1 مليار انا نديبوزي بلانت ساي لافير الماج داير ما تخلينيش نهضر موا سي تو ريستي لا تو ريبون توا اي وي انا ما نغلطش الناس انت لا تغلطني فوالا City 16 il a pris 1,5 milliard Mlonda. Impossible de justifier. Tous les grands artistes ما يديش 2 millions de dinars. اللي يستاهلوا les grands artistes ما داوش. هذه نقول لك علاش. Cette affaire est liée. هذا بالعربيه باش يفهم. القضيه هذه مشبوكه بالافير امير دي زاد. امير دي زاد où le ministre Mihoubi est impliqué où pas mal de gens sont impliqués. القضيه هذه تاع 1,5 milliard تفرد في لوتيل في الحمى كي اسمه لوتيل في سوفيتال باسكو امير دي زاد الى مناسي عنده تصويرات وفيديوهات تاع مي هو بيت امبليكي دون لافير دونك هي بنت وزير سابق الله اعلم بنت وزير سابق ما ندخلوش في العمق ما نوسخوش الناس Donc celui qui pouvait étouffer cette affaire, mais يقولش امير دي زاد يخصي بيبليوهم امير دي زاد دراهم bien évidemment. Donc سيتي 16 مليار ونص هذا باش يعطوا له شويه وزادوا له دراهم باش امير دي زاد ما يهدرش. سيتادير لافير هذه نديروا دراهم سيتادير الكونسير باش يمدهم سيتادير بالعربيه سيتادير بالعربيه امير دي زاد يدير دو شونتاج و مينيستر باش يعطي له دراهم يخرج دراهم تاع لا كولتور باش يكلمي امير دي زاد ميهوبي داروا له شونتاج ميهوبي علاش داروا له شونتاج لي فوتو تاع لا فامي تو سا خلي العداله تدير بصح نعاود ميهوبي خلص امير دي زاد انديريكتومون وي انديريكتومون سي سا سي عمر لا هادوما كيما خالد تومي كيما شو سي عمر ولو القضيه تاع رضا سيتيزاس مهمه بزاف نعم لا باش انت راك تقول باللي ميهوبي هو ميهوبي هو اللي يجي لوندا تبع عليه بيان سور تبع عليه لوندا مدت دراهم لرضا سيتيزاس وي باش يخلص امير ديزا هذه اتهامات خطيره اذا كان وزير حاجه كيما هذه وعلاش ما ديبوزاش به بلاد والشيء اللي نقول لك كاين قناه تلفزيونات هنا في الجزائر هضروا على الصوالح هادو ناس كيميطون سيك بوركوا كانت الشروق النهار جو سي با كوا ils ont parlé d'un ministre impliqué un ministre انا نقول لك سي ميهوبي سمعنا بها سمعت انا سكيميطون علاش لا جوستيس هذاك الوقت ما بوجاتش صاوش فيهم الصور هذو باش خاف هذا الصور تاع لا فامي تاعو حاجه اخرى باش يسكتوا الناس ثاني
يديروا دي فيلم، يديروا دي بروجي دو فيلم، يخرجوا باغ اكزومبل قبل ما يروح ميهوبي الى دوني انستركسيون، حب يدير ان فيلم هو اللي يكتبه هكذا ويعطي الاسم تاع واحد اخر باش يدير دراهم من لوندا. اسكو تو كومبري؟ اون بواط دو كومونيكاسيون دير ان فيلم يخرجوا لي مليار شكون اللي جابوا ميهوبي؟ شكون اللي جابوا؟ جابوا بوتفليقه. لا جابوا او يحيى دابور اي بوتفليقه بيان ايفيدامون بيان ايفيدامون. شكون جابوا؟ كاع لي مينيستر اللي فاتوا صافي 20 بوتفليقه اللي يديرهم، انت ديرهم انا نديرهم، دونك سي كلير. دونك كيما وعلاش لي جورناليست ما يهضروش على هذه القضيه؟ اي بان باسكو لي جورناليست سون مالونيت، يا اون بريس مالونيت على بالهم. انا دي جورناليست هنا في الجزائر وني عالجي رانا في الجزائر العاصمه، لي جورناليست يقولوا على بالك تحكوا تعطى دو فواتور، يعني جورناليست دو ليبرتي قال لي على بالك تحكوا تعطى دو كات كات لعبدو سمار. قلت له علاش ما تقولها تي جورناليست وانا حبس روح دير ماسون. سمعت لي ماشي لعبدو سمار، سمعت دي كاركات اللي من دون تحكوا. اي بيان ايفيدامون. وانا كنت شفت واحد سمعت بها. ايوا وخلصوا امير ديزا ثاني، فهمتني؟ مي تحكوا تي لا بي امير ديزا، il a payé via سيتي 16 خلص امير ديزا بس بيان ايفيدامون. نعم. انت تحكوت كنت عارفه تروح ليه البيرو ياك؟ مين نعرف تحكوت، نعرف علي حداد، نعرف ربر ما حكاليش هو. نو ما حكاهاليش هو. نو mais العداله la gendarmerie a commencé à fouiner dans cette affaire. Ça a été écrit. Donc et alors eh ben oui je suis انا على خاطرش هو دخل العداله حكموه براءه ولا خرج ما يحكموا عليه. شوف انا نقول لك حاجه رضا سيتي 16 a pris 1 مليار 5 من لوندا، un chèque de Londa d'1 مليار 5. شوف العداله انا ما نهضرش، انا جو نسوي با ان مير دي زاد ولا عبدو سمار ولا هشام عبود حاشاكم، انا جو سوي عمر مختار. كي نقول لك حاجه ما نوسخ حتى واحد، بصح واحد الى في